اللهم صل على محمد وال محمد. هاي هنا جود. ها جود، دتسوي؟ عضني واحد بخشمي. خطية عضنا بخشمه ورجعناهن جوا. هم شوية يعني ما عندي وقت فارغ الهن، ما فارغ الهن. ما شاء الله تبارك الرحمن. هاي امهن مبيضة 4 بيضات ما شاء الله تبارك الرحمن. اما بنعمة ربك فحدث. شو نسوي؟ رجعهن حتى ما نزعجن. شيلهن جود. هذا جود البطل. اللهم صل على محمد وال محمد. مثل ما راوالكم جود، هاي بيها 4 بيضات ما شاء الله تبارك الرحمن. لان هنا الطيور، هاي امهن ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم صل على محمد وال محمد. هذا الهاجر مو ما شاء الله تبارك الرحمن. اما بنعمة ربك فحدث. هسه احنا وين؟ بداخل المحمية. وهذا ليمونة الكبر ما شاء الله تبارك الرحمن. ما شاء الله تبارك الرحمن. ذني الآية صارت وينها؟ ارجع هيك، ارجع. ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا الفحل وهذا ابنه ما شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. وذني كتاكيت الصغار ما شاء الله تبارك الرحمن اللي رجعناهن لهم. مع الأسف، كل الأسف، ردت أعالج واحد من الذين اللي رجله معاقة، اللي هو هذا الفوق مثل ما تلاحظون، مثل ما أشرنا لكم. هذا هو الواحد الفوق، هذا معاق ما شاء الله تبارك الرحمن. أما بنعمة ربك فحدث. اللهم صل على محمد وآل محمد. خليكم من الفيديو مشاهدة ممتعة. ما شاء الله تبارك الرحمن. مثل ما قلنا لكم خليكم ويا الفيديو مشاهدة ممتعة. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا إنتاج عراقي، حتى التحجيز مالته عراقي ما شاء الله. خلينا نفتح هاي البقالة نشوف شكو بيها. اللهم صل على محمد وآل محمد. مثل ما تلاحظون الأماية مبيضة 5 بيضات. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا رب خير وبركة ما شاء الله تبارك الرحمن. مثل ما تلاحظون شفتوه قدامكم. هاي الثالثة ما شاء الله تبارك الرحمن، مات من مات الخضر. اللهم صل على محمد وآل محمد. قد مبيضة مثل ما تلاحظون الأماية حنينة. اللهم صل على محمد وآل محمد. بعدين 4 بيضات بس مبينات شاذات. اللهم صل على محمد وآل محمد. مثل ما عودناكم كل ما هو جديد من قناة أخوكم محمد باسم الشرقي. تحياتي لكم، مشاهدة ممتعة. اللهم صل على محمد وآل محمد. مثل ما قلنا لكم هذا المعاق، شوفوا رجله شلون مختفة، ما أدري بسبب أمي ما أعرف. ورحت الدكتور بيطري قال لي تعالج، وهذا اللي كان أليف سوينا على أساس أليف ما شاء الله تبارك الرحمن. أما بنعمة ربك فحدث. شو نسوي؟ نريد هنا يلا طب وقفنا هنا بقت الله أما ترجع الزقة. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. مثل ما تلاحظون.